السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا في صحة جيدة يا رب. اليوم نهار ال fiançailles ديالي مع حب قلبي، وراني حابة ن partager معكم ادق التفاصيل باش هكذا تعيشوا الاجواء كامل معايا، puisque هذا اليوم بزاف مميز pour moi. mais قبل ما نبدا هذه la vidéo حبيت نقول لكم اي وحده عندها حب قلبها وراهي حابة تكون معاه في الحلال ان شاء الله ربي يجمعكم، واي وحده راهي حابة برنص ستر ان شاء الله ربي يرزقها في اقرب وقت يا رب العالمين، واي وحده راهي متمنيه حاجة في قلبها ان شاء الله يا ربي يحققها لها في اقرب وقت، وهكذا نفرحوا كامل مع بعض. كي تكونوا نتوما فرحانين انا كانا نكون فرحانة. Alors اليوم الحاجة الاولى اللي درتها اليوم نهار ال fiançailles تاعي، نضت شوية بكري رحت عند اكرام Main d'Or اللي جاية في بابا علي. بزاف سقسيتوني وين جاية في بابا علي، نخلي لكم كامل المعلومات تاعها، même عندها une chaîne نخلي لكم في صندوق الوصف. البنات اليوم ال fiançailles ديالي تخيلوا معايا خرجتني كي العروسة، واحد الماكياج كيما يحب القلب. انا قلت لها voilà نحب هادي ما نحبش هادي، وخليت لها ليها الخيار دير فيا واش تحب. خرجتني on dirait عروسه، خرجتني poupée عبالكم ما عرفت كامل روحي، قعدت الملامح انا mais واحد الماكياج ناعم بالبزاف، واحد la coiffe rien à dire تهبل تدي العقل. عجبتني وانا منا وجاي ما نوليش كامل نستغنى على اكرام، vraiment تخرجكم كيما يحب خاطركم. وعلى بالي كاين بزاف اللي يعرفوها و même اللي ما يعرفوهاش نقول لكم والله ما تندموا على خدمتها، سواء عندكم fiançailles فاتحة زواجكم تخرجكم كي العرايس وكتر. Sinon الحاجة الثانية اللي درتها بعد ما نضت بكري ورحت للحفافه وكلش ومنا كي جيت لهنا directement رحت نشوف الكاطو، نشوف الغازوز، نشوف اي حاجة خصت. نحب نكون واقفة على الحاجة ديالي باش نضمن باللي تكون كل حاجة سوا سوا. وهنايا الكاطو وين خدمته على بالي راح تسقسوني، خدمته عند كاطو ويز اللي الكاطو تاعها لا يعلى عليه، كانا ما راحش نولي نستغنى عليها في الافراح ديالي ان شاء الله. هي تخدم في باب الزوار وخدمتها ما شاء الله كيما راكم تشوفوا الحبة متقونه، malgré que داخل الباطا mais راهي تبان كبيرة، العرايش كبار، الجزيريات الله يبارك، حبه قوجه حبه، يعني اللي تحمري بها الوجه، ماشي هذيك اللي تروحي تخدمي عندها الكاطو مع الاخر تجيب لك حبه صغيرة ما تبانش كامل حتى تولي تندبي. Par contre gâteau ويز يعني كنت فرحانة بالكاطو اللي خدمته لي. شوفوا البنات هادو كاملين راكم تشوفوا فيهم ماشي اشهارات صدقوني ولا غير كامل مدفوعين الثمن، ولكن انا كي نحبكم ونحب ن partager معاكم غير les bons plans هكذا راني ن partager معاكم، puisque même انا حصلت ما جيت نلقى لي تخدم الكاطو، ما جيت نلقى la coiffe اللي راني حابة نديرها، ما جيت نلقى الحوايج اللي حنلبسهم، يعني ولا غير souffrit قاعدة نحوس منه من الحمد لله ربي لقاني غير مع الناس الخير. Voilà وهنايا دوك ن partager معاكم الديكور اللي درتو، vraiment واحد الديكور يهبل يهبل يدي العقل، على بالي بلي راه يعجبكم. هذا الديكور تاع زهره، كل حاجة فيها الورد شباب يهبل، même كي تكونوا لابسين وتتصدروا ولا لابسين la robe princesse راح تخرجوا تهبلوا فيه. كانا هذا ال décoration راح نخلي لكم كامل في صندوق الوصف، عندها بزاف les modèles تاع الديكور، تحبوا في ال rose، تحبوا في الاحمر، تحبوا في الذهبي، تحبوا اي موديل كيما حبيتو ديرة لكم، يعني ما شاء الله. وهي اللي تجي تستاليه وكي تكملوا هي اللي تنحيه، يعني خدمتها vraiment هايلة وعجبتني، وكامل قاعدين يسقسوا فيا وين درت هذا الديكور وين درتو، de toute façon وريت لهم وين درتو. Sinon دوكا نجوزو la pièce montée اللي كانت كارثة في البنه، vraiment بنينه بنينه بنينه. وكان la pièce montée نخلي لكم يعني الانستغرام تاعها، نخلي لكم كامل وين تقدروا تتواصلوا معاها، خدمتها بزاف هايلة وبنينه وما شاء الله. كيما راكم تشوفوا la pièce montée شابه، كيف كيف وريت لها الديكور اللي حنديرو في ال fiançailles تاعي، وهي اللي دارت هاد الورد ودارت كامل هاد التصميم، يعني فنانة فنانة. même كي تدخلوا الانستغرام تاعها. تلقاو تشوفوا ال pâtisserie اللي تخدمها ولا layer cake اللي تخدموا، اي حاجة تخدمها خدمتها متقونه وواقفه. وهذه كان جابها الزوج تاعي، كان جابها مع الصباح خلاها حتى العشية وهكذاك، وما زالت شاده روحها وقعدت هي خير. هي دارت لي يعني الموديله، انا ما خيرت ما والو، قلت لها خدي راحتك واش ديري. درتها لي في ال blanc وال doré وهادو les fleurs لي يدو العقل. شوفوا شحال شابه، يعني ما شاء الله خدمتها تهبل تهبل حبيباتي. شوفوا يعني ما حشمتش، واي حاجة درتها عجبتني، وكيما يحب قلبي وكيما يحب خاطري كل حاجة جات سوا سوا. شوفوا شحال شابه، وكتبت لي الحرف الاول من اسمي والحرف الاول من الاسم ديالو، و même الديكور زاد النص، يعني حاجة تبع حاجة. يكذب عليكم تروحي ديري زعما نقولوا الديكور اللي حتقعدي فيه ديريه الشباب يهبل، مع الاخر تروحي تعميها بالكاطو ديالك ولا la pièce montée ما تجيش كيما يحب خاطرك، ما راحش تجي ديكور، راح يجي عيان. sinon لازم وحده دير حسابها، على بالها واش راح دير ديكور، على بالها la pièce montée توريها للزوج تاعها اللي راح يجيبها، على بالها الكاطو اللي راح ديرو، على بالها اللبسه اللي راح تلبسها. هكذا تجي كل حاجة assortie، وتجي كل حاجة كيما يحب قلبك، وما تندميش كامل على هذاك النهار تقولي هذه ما جازت شابه. انا كل حاجة جازت كيما حب قلبي، يعني كيما حبيتها وكيما تمنيتها. Alors هنايا حبيباتي كيما راكم تشوفوا راح نوريكم la robe اللي لبستها. انا لبستها من عند بوتيك ناريمان. toute façon نخلي لكم كامل المعلومات في صندوق الوصف، اي حاجة شفتوها وعجبتكم تلقاوها لتحت في صندوق الوصف ولا في اول تعليق. شوفوا هذه la robe منها اللي خيرتها، قالوا لي gris ماشي شابه وما تخرجش عليك وتغمك وما تجيك شابه. vraiment نهار اللي لبستها كامل كامل قالوا لي خرجتي كيما الباربي، خرجتي تهبلي، قالوا لي زادت فيك النص. يعني واش نقول لكم، صح vraiment شابه وتدي العقل، واي حاجة نتوما تعجبكم حتى تقيسوها باش تعرفوا الا تخرج عليكم ولا لا. لا ما تبعوش la couleur، ما تبعوش الموديل. صح الموديل يلعب دور باش يبين كيما نقولوا la taille ديالك، باش يبين les détails كامل شابين، mais حاجة كي تقيسيها لتما تعرفي est-ce que جاتك شابه ولا لا لا، ولا خرجت عليك ولا non. ماشي تشوفيها تقولي لا لا ما نقيسهاش ما تجينيش شابه. وهنايا حبيت نوري لكم les bagues. هذه la bague تاعي l'alliance كما راكم تشوفوا، وهذه تاع حب قلبي ربي يحفظه لي ان شاء الله ويحفظ لكم العزيز الغالي يا ربي. ودوكا نوري لكم مقطع صغير تاع la pièce montée، même هذا الديكور البنات اللي دوكا نشوف فيها عجبني يهبل. ودوكا نوري لكم يعني la pièce montée داخل كيفاش تجي. شوفوا تجي فيها واحد الطبقة شحال كبيرة تاع الشوكولا، on dirait راكو تاكلوا غير في الشوكولا. من بعد الكيك، من بعد هذه الطبقة تجي مقرمشه وتجي كريميه في نفس الوقت، ومن بعد كاين الذوق تاع ال vanille، وكاين انواع بزاف هايلة تقدروا نتوما تخدم لكم على حسب الذوق ديالكم. وهنا يا حبيباتي حبيت نبارطاجي معاكم هادو les accessoires تاع la pièce montée مع les plateaux miroirs اللي يهبلوا يدو العقل. على بالكم انا هادو شحال وانا نحوس عليهم باش زعما نهار اللي ندير ال fiançailles تاعي نحط، يعني نحطو فيهم jus، نحط فوقهم la pièce montée، mais ما لقيتش واش عجبني. كيما شفتوا في la vidéo هذه انا درت حاجة simple، mais كما يقول لك كل حاجة بالمكتوب. après عيطت لي مولاتهم اللي تخدمهم، قالت لي اذا نبعث لك، قلت لها ما كان حتى مشكل. toute façon انا درت ال fiançailles تاعي البارح، mais نبارطاجيهم مع حبيباتي. كش وحده تحب دير ال fiançailles ولا تحب تجيب كيما دياولي، نخلي لك الانستغرام تاعها، même la chaîne عندها une chaîne توري كامل واش خدمت فيهم. نخلي لكم كامل المعلومات في صندوق الوصف وتضربوا طلع عندهم. البنات انا خصني غير الدمعة ما جاتنيش كي شفتهم كيما. الديكور تاع ال fiançailles ديالي، كيما la pièce montée، يعني وكان زدت هادو نخرج ما شاء الله. mais معليش، المرة الجاية كما يقول لك الواحد يحوس مليح مليح باش يلقى الحاجة اللي تعجبو، ماشي هكذاك وبرك. على بها راني حبيت ن partager معكم غير les bons plans باش même نتوما كي يكون عندكم fiançailles ولا تشفاو باللي انا درت ال fiançailles تاعي، تجو تلقاو كامل المعلومات في صندوق الوصف وتتواصلوا مع الناس اللي خدمت انا عندهم. هادوك الكيسان يا البنات très classe، vraiment حاجة تدي العقل. شوفوا شحال شابين ما شاء الله، يعني خدمتها وش نقول لكم عليها، خدمتها ما عندي ما نحكي لكم، تهبل تهبل تهبل، تدي العقل. هذا bien sûr للمراة وهذا للراجل. شوفوا كيفاش جاي. وكاين هذا الموس كما راكم تشوفوا، هذه اللي نرفدوا بها la pièce montée، وفرشيطه ليا وفرشيطه ليه، وفيها هذا البلاطو اللي راكم تشوفوا فيه الخدمة ديالها. واش نقول لكم عليها، vraiment خدمة بزاف شابه. شوفوا متقونه، قد ما نشكر لكم فيها وقليل، يعني هذه vraiment تحمر الوجه. شوفوا نزيد نوري لكم لتحت، شوفوا شحال شابه خدمتها، ما كان حتى défaut، ما دي الخدمة bien finie، ما كان حتى défaut. نتوما راكم تشوفوا بعينيكم، يعني même اذا commandيتو من عندها ما تندموش كامل. ما ديرش غير les plateaux تاع ال fiançailles، دير تاع ال fiançailles، دير تاع الحنة، دير بزاف حاجات انا ما نقول لكمش كامل واش دير. تقدروا تشوفوا اذا كنتو مهتمين تروحوا الانستغرام وتروحوا la chaîne يوتيوب ديالها، même ملصقتها مليح مليح. هذا البلاطو واش تقدروا ديروا فيه، تقدروا ديروا فيه الخواتم ديالكم، وكانا تقدروا تحطوا فيه هادو الكيسان من الفوق، vraiment يجي بزاف هايل. دوك نوري لكم كيفاش يجي يهبل يا عمري، يهبلوا يهبلوا. دولي عقلي دولي عقلي دولي عقلي. شوفوا شحال شابين، والبلاطو اللي قالهم الرقدوا هذا وحده. شوفوا هذا شحال شباب، هذا vraiment تقدري ديري فيه même كي يخلص لك ال fiançailles، تقدري ديري فيه les gâteaux، تقدري ديري فيه شحال من حاجة، تقدري ديري فيه service تاعك، تقدري تجوزي به ال fiançailles. وشوفوا على les fleurs اللي كاين، سبحان الله كيما le thème اللي درتو انايا في ال fiançailles ديالي. voilà شوفوا خدمتها، الحجر ساير داير، هذا ال cordon rose كيف كيف، شوفوا من تحت كيف كيف مخدومة très très bien. وال plateau راهو كبيرة واقل 50 سنتيم ولا، واللصقه كيما راكم تشوفوا اللصقه، يعني ماشي هذيك اللي تشحى على اللصقه، ولا اللصقه معمره. و même هادو الرجلين شحال كبيرين، شوفوا شحال كبار، يعني vraiment كبار بزاف. شوفوا الله يبارك، واقل واحد 4 سنتيم. خدمتك ما شاء الله، نقول لك كملي هكذا، عجبتني انا وداولي عقلي هادو les plateaux، c'est pour ça راني نشكر فيهم. ربي يوفقك ان شاء الله يا ربي. ومن جميع وحده تخدم خدمة هكذا بالطبع، ام الوحدة كي ت commander من عندها حاجة يعني تفرح. voilà ودوكا حبيباتي لحقنا نهاية la vidéo. نتمنى la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها، لو كان حاجة قليله تكون وحده حاصله نكون حيت عليها الحيرة. واهم من هذا انا حبيت ن partager معكم اجمل اللقطات اللي جوزتها في هذا اليوم اللي كان بزاف بزاف شباب، ونتمنى لكل وحده فيكم ما يتسمع فيا قولوا امين لعل تكون ساعة الاستجابة يا ربي. وبقى لي غير نقول لكم مع السلامة.